يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. اللهم يا من عز فارتفع ودان لعظمته كل شيء وخضع، يا رب الأرباب، يا مسبب الأسباب، يا خالق البشر من تراب، يا من يرى مكاننا ويسمع دعاءنا ويعلم بما توسوس به نفوسنا. رباه، هؤلاء آبائي وأمهاتي، أبنائي وبناتي، إخوتي وأخواتي، أتوا لك وفيك، جلسوا هذا المجلس الذي تذكر فيه يا الله. اللهم كما تركوا لك في هذه الليلة تركوا لك الدنيا، فاجمع لي ولهم بين الدنيا والآخرة. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم ويسر أمورهم واشرح صدورهم. اللهم اشف مرضاهم وعاف مبتلاهم يا سميع الدعاء. أهلا وسهلا والسلام عليكم، تحية عطرا تزف إليكم. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. بيض الله هذه الوجوه ونضرها في جنات النعيم، غيركم على المعازف والألحان وأنتم على مائدة الرحيم الرحمن، فشتان بين مشرق ومغرب. أسأله جل جلاله أن يجعلني وإياكم بهذا المجلس من المنتفعين، وأن يكون سببا لهدايتنا وسعادتنا ورقينا لنرتقي حتى نصعد القمم. قمم وهمم، أو قولوا همم وقمم، عنوان هذا اللقاء. أقف أنا وإياكم فيه مع صفحات مشرقة وقامات سامقة شرف التاريخ أن يذكر في صفحات أسماء لأولئك الرجال، رجال في هذه الليلة نقتفي أثرهم، نقتبس من نورهم. أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. فافتحوا في هذه الليلة آذان القلوب قبل آذان الرؤوس حتى تنتفع وتزكو هذه النفوس. إلهي إلهي
يا من به أستجير، يا من لديه العسر يسير، يا باسط اليدين بالجود دائما، يا من ببذل الخير جدير. أقبلت يا رحمن ذنبي مهلكي، في أضلعي والنتو وزفير. أدعوك ربي يا رب الورى، عبد ضعيف حائر وكسير. همي تعاظم يا رحمن قدره، وكل هم لديك حقير. اغفر ذنوبي يا إلهي، نجني من نار دنيا تستعر وسعير. اكتب نجاتي والسعادة مطلبي، أنت الغفور المنعم وقدير. هذا دعائي والحضور مشاركي، هذا دعائي والحضور مشاركي. كل رجاك يا عظيم كبير. وقفات نقفها مع صفوة البشر وخيرة الناس وأئمة التقى ونبراس الهدى بعد الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليهم أجمعين. إنهم الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، وحشرنا في زمرتهم. الصحابة أهل النصرة والمودة والقرابة. الصحابة حبهم قربى وإيمان، وبغضهم كفر وطغيان. الصحابة هم من حملوا هم الدين وبلغوا شرع رب العالمين. إنهم أئمة بهم نقتدي، وأعلام بهداهم نهتدي. تخرجوا من مدرسة خير البشرية، وأخذوا من أخلاق خير البرية صلى الله عليه وسلم. ساروا على نهجه فأفلحوا، طبقوا شرعه فأصلحوا. فدعونا يا رعاكم الله، دعونا نأخذ في هذه الليلة، نأخذ من سيرهم دررا، ومن شذا أخبارهم عطرا، ونقطف من طيب ذكرهم ثمرا. كن كالصحابة، كن كالصحابة في زهد وفي ورع. هم القوم ما لهم في الناس أشباه، عباد ليل إذا جن الظلام بهم، كم عابد دمعه في الخد أجراه. وأسد غاب إذا نادى الجهاد بهم، هبوا إلى الموت يستجدون رؤياه. يا رب فابعث لنا من مثلهم نفرا، يشيدون لنا مجدا أضعناه. الوقفة الأولى مع قمة شامخة وقامة سامقة. إنها مع أفضل البشر بعد الأنبياء والمرسلين. نقطفها من حياض الصديق، نزهو بها عرفانا وتبجيلا من حياة علم من أعلام المسلمين. إنه أول من أسلم من الرجال وجلب للإسلام الأبطال. إنه ثاني اثنين إذ هما في الغار، وأبو زوج النبي المختار صلى الله عليه وسلم. الصديق خليفة رسول الله عليه الصلاة والسلام. أحبابي، إن الحديث عن الصديق ومناقبه تتضاءل أمامه حياء الكلمات، وتتهاوى خجلا بديع العبارات. يكفي ما قال عليه الصلاة والسلام:
إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر، ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الإسلام ومودته لا يبقين باب في المسجد إلا سد إلا باب أبي بكر. هو الذي نصر المختار أيده مصدقا حيث ظنوا فيه واختلفوا، يزلزل الأرض إن خطب ألم به، ويبذل الروح إن ديست له طرف. أحبابي، إن المتأمل في شخصية الصديق يحتار أي من خصال الخير يختار، فاخترت لكم على استحياء خلقا تميز به الصديق وفقده كثير، بل عده مقصر من التعامل الخطير ويحط من القدر الكبير. ولو تأملوا بعين البصيرة قبل البصر لعلموا أنه سبب الرفعة والظفر. ما هو هذا الخلق النبيل والفعل الجميل؟ اسمعوا وتأملوا ومن الصديق تعلموا. روى البخاري عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبل أبو بكر آخذا بطرف ثوبه حتى أبدع الركبتين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم وهو يشير إلى أبي بكر: إن صاحبكم أو أما صاحبكم فقد غامر، أي خاصا. فلما وصل أبو بكر سلم على الرسول عليه الصلاة والسلام، ثم قال: إني كان بيني وبين ابن الخطاب شيء فأسرعت إليه ثم ندمت فسألته أن يغفر لي فأبى علي فأقبلت إليك فقال له الرسول عليه الصلاة والسلام: يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر. ثم إن عمر رضي الله عنه وأرضاه ندم على ما كان منه في حق أبي بكر، فأتى منزل أبي بكر رضي الله عنهما فسأل: أثم أبو بكر؟ قالوا: لا. فاتجه إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، فما إن وقعت عيناه عليه الصلاة والسلام وقعت على عمر إلا وقد تمعر وجهه، أي مغضبا على عمر رضي الله عنه وأرضاه. فلما رأى أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه ذلك في وجه الرسول عليه الصلاة والسلام أشفق على عمر فجثى على ركبتيه وهو يقول للرسول عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، أنا كنت أظلم، أي أنا الظالم، أنا الذي تعديت عليه شفقة على عمر أن يناله غضب الرسول عليه الصلاة والسلام. يا رسول الله، يا رسول الله، أنا كنت أظلم. أحبابي، تأملوا موقف أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه، ما قال لنفسه: أنا خير الأمة بعد رسولها عليه الصلاة والسلام، ما ظن في نفسه أنه خير من عمر وهو خير من عمر رضي الله عنهما، ما نظر إلى سابقته في الإسلام ومصاهرته لخير الأنام عليه الصلاة والسلام، ولا اغتر بحب الرسول له بآبائنا هو وأمهاتنا، بل جثى على ركبتيه في هيئة بديعة من التواضع والاعتراف يقولها خوفا وشفقة على عمر: يا رسول الله، أنا كنت أظلم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت، وقال أبو بكر صدق، وواساني بنفسه وماله، فهل أنتم تاركوا لي صاحبي مرتين فما أوذي بعدها. أحبابي، إن هذه الصفة الكريمة والخصلة العظيمة ما ازدادت مع الأيام في الصديق إلا تعاظما، وفي شدة المواقف إلا تكاملا. فها هو أمامكم
لعلكم تنظرونه بمخيلتكم يسير وهو خليفة المسلمين بعد موت الرسول عليه الصلاة والسلام، يحث الخطى إلى أين؟ إلى بيت من بيوت فقراء المسلمين، فيطرق الباب، فتفتح الباب طفلة صغيرة، فلما رأته رضي الله عنه وأرضاه صاحت بأمها: يا أماه. جاء حالب الشاه الذي يحلب النعجة، جاء حالب الشاه خليفة المسلمين، لقبه حالب الشاه. ما قصة هذا اللقب؟ عباد الله أحبابي، إن سيدنا الصديق خليفة المسلمين رضي الله عنه وأرضاه كان من عادته قبل الخلافة، كان من عادته أن يتفقد أحوال جيرانه، وعلى رأسهم يتامى صغارا وعجوزا كبيرة في السن، فكان يحلب لهؤلاء شياههم ويطهو للآخرين طعامهم، والمرضى يقضي لهم حوائجهم، يقوم بأعمال يترفع عنها أبسط الناس ويأنف عنها أحقر البشر. فلما أصبح خليفة للمسلمين ظنوا أن هذا المنصب سيجعله يترفع عن خدمتهم ويتهاون في نصرتهم، فما زادته الخلافة إلا تواضعا وبذلا وعطاء. تأملوا المشهد، والله إن هذا المشهد يشرف التأريخ بأن أورده في صفحاته. كان من عادة الصديق رضي الله عنه وأرضاه إذا صلى الفجر خرج متخفيا عن الناس. عمر رضي الله عن عمر لاحظ ذلك من أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه، ففي ذلك اليوم لما سلم أبو بكر من صلاته خرج كعادته، فتبعه عمر ينظر أين يذهب بين السكك في الظلمات حتى خرج أو كاد يخرج من المدينة، فإذ بعمر يرى منظرا غريبا، يرى خليفة المسلمين يدخل في خيمة حقيرة في أطراف المدينة، فانتظر عمر حتى خرج أبو بكر وانصرف. فلما انصرف أبو بكر أتى عمر إلى تلك الخيمة ينظر ماذا فيها، ما الذي جعل خليفة المسلمين يترك الناس ويترك أهله ويترك الدنيا ويأتي في الظلم يخط الخطى يحث الخطى إلى هذه الخيمة الحقيرة. فدخل عمر ينظر ماذا في الخيمة، فإذ به يفاجأ بامرأة كسيرة عمياء. سلم عليها: من أنت يا امرأة؟ قالت: أنا امرأة أرملة حسيرة كسيرة، ليس لنا عائل بعد الله إلا زوجي وقد مات أنا وبنياتي. قال: ومن هذا الرجل الذي يدخل إليكم؟ قالت: هذا رجل لا أعرفه، هذا رجل لا أعرفه، يأتي في كل يوم، يأتي إلينا ينظف بيتنا يصنع طعامنا وينصرف. فجلس عمر رضي الله عنه وأرضاه يبكي ويقول: أتعبت الخلفاء من بعدك يا أبا بكر، أتعبت الخلفاء من بعدك يا أبا بكر، أتعبت الخلفاء من بعدك يا أبا بكر. أحبابي، إن الصديق رضي الله عنه وأرضاه يعلمنا درسا عمليا وليس نظريا، يعلمنا هذا الخلق النبيل والفضل الجميل والقدر الجليل: التواضع. التواضع، التواضع يا مسلمون، التواضع يا علماء، التواضع يا رؤساء، التواضع يا حكماء يا فضلاء. التواضع سمة الأنبياء وسمت الأولياء، وبه تنالون رضا رب الأرض والسماء. وعباد
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. قال عليه الصلاة والسلام: من تواضع لله رفعه. يا من تريدون رضا الرحمن والتنعم في أعالي الجنان ورفقة سيد ولد عدنان والتنعم بالنظر إلى وجه الكريم المنان. التواضع يا إخوة الإيمان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه ذرة من كبر. فلنحرص على إصلاح ما في القلوب من المثالب والعيوب ونجعلها تزكو وتسمو وتؤوب إلى التواب علام الغيوب. وقفتنا الثانية هي مع أيضا قمة، هي مع من فرق الله به بين الحق والباطل، القوي الأمين الذي إذا سلك فجا سلك الشيطان فجا غير فج، الملهم من وافق كلامه كلام الله وحكمه حكم الإله. إنها مع عمر بن الخطاب فاروق الأمة من ذب عنها الفرقة والفتنة والغمة. من أين أبدأ وبماذا أتحدث؟ أي كلام سيسعفني؟ أي عبارات تفي بالمقام؟ حسبي القوافي حين ألقيها أني إلى ساحة الفاروق أهديها. اللهم هب لي بيانا أستعين به على قضاء حقوق نام قاضيها. أحبابي، انظروا المشهد، تأملوا الروعة في ذلك اليوم العظيم والفتح الكبير في يوم فتح بيت المقدس. جيش المسلمين وعلى رأسهم قائدهم أبو عبيدة عامر بن الجراح ينتظرون، والنصارى بأساقفتهم واقفون على عادتهم كل يوم يخرجون يتحينون مقدم أمير المؤمنين، يتحينون مقدم أمير المؤمنين عمر بن الخطاب لاستلام مفاتيح بيت المقدس. ولاستلام مفاتيح بيت المقدس قصة تحتاج إلى محاضرة. ما ذكر ذلك ابن كثير. نعم، قد أحرقتهم حرارة الشمس، فإذ بهم يرون ذلك الراكب البعيد لوحده على بعيره، حتى إذا اقترب من نهر معترض نزل من على بعيره فخلع عليه، ثم أخذ يجر البعير في وسط النهر. فقال الناس وقد تهللوا واستبشروا لعله خادم أمير المؤمنين أو لعله طليعة موكبه يخبرهم بقرب وصوله. فلما اقترب الراكب إذ بالناس يكبرون ويتهللون إنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. بعض الروايات تقول أنه كان معه خادمه، لكن الصحيح كان لوحده، أتى لوحده بعلامته المميزة بثوبه الذي فيه 14 رقعة، أتى لوحده، لا خدم لا حشم لا حرس لا موكب لا حشود ولا جيوش، أتى لوحده وتحت قدميه وتحت إمرته وتحت أمره أكثر من 20 دولة، أتى لوحده. فقال أبو عبيدة رضي الله عنه وأرضاه كلمة عظيمة عند عمر، قال: خيبتنا يا أمير المؤمنين، يعني بين قوسين أحرجتنا.
أحرجتنا في هذا اليوم المشهود. النصارى بعلمائهم وهذا الحشود وقفوا ينتظرون، تأتي بهذه الهيئة بهذا اللباس ولوحدك؟ خيبتنا يا أمير المؤمنين. فاسمعوا الرد، هذا الرد الذي المفترض أن ينقش أمام كل مسلم في هذه الأيام، لأن هذا المنهج، هذا هو المنهج، هذا سبب عزهم وذلنا، رفعتهم وهواننا. ماذا قال عمر؟ قال: أولو قالها غيرك يا أبا عبيدة. لو قالها غير أبو عبيدة كان علاه عمر بالدرة، لكن أبو عبيدة أمين الأمة له القدر والمكانة، فقال: أولو قالها غيرك يا أبا عبيدة كنتم، واسمعوا، اسمعوها واحفظوها، كنتم أقل الناس وأحقر الناس، فأعزكم الله بالإسلام، فمهما ابتغيتم العزة في غيره أذلكم الله. صدقت يا فاروق الأمة، صدقت يا فاروق الأمة. والدليل حال أمتنا الذليل، والسبب قلب عليل، سبات طويل، وإن غضبنا فليس عندنا إلا الصراخ والعويل. أيا عمر الفاروق هل لك عودة؟ فإن جيوش الروم تنهى وتأمر، رفاقك في الأغوار شدوا سروجهم، وجيشك في حطين صلوا وكبروا. وصورة أخرى لا تقل عن سابقتها روعة وجمالا، تأملوها بقلوبكم، تأملوها. أرجو أن توقظ الهمم فينا لنصعد ونرتقي القمم. على عادته أمير المؤمنين يخرج إذا نامت العيون وهدأت الجفون، يتلمس أحوال المسلمين في السكك، في الظلم، في البرد الشديد، لا يهم. هناك وقفة بين يدي رب العالمين يضرب لها عمر ألف حساب وحساب. خرج مع خادمه أسلم في ليلة باردة، في ليلة مظلمة، ترك الفراش والدعة حتى ينظر إلى صغار الرعية قبل كبارها، وهم يسيرون في الظلم، قد تجاوزوا حدود المدينة في أطرافها، إذ عمر يسمع صوتا ويرى نارا، صوت صبية يبكون. فاقترب عمر وهو يقول لخادمه: يا أسلم، ما أظن هؤلاء إلا قوم قد قصر بهم الليل والبرد. فاقترب فإذ به يسمع صوت الصبية يعلو وهم يبكون، فسلم: يا أهل الضوء، وكره أن يقول يا أهل النار. ردوا السلام فإذ بها امرأة وليست برجل. ما بالك يا أمة الله؟ قالت: ليس لنا أحد، لا عائل لنا. ما بال هؤلاء الصبية يبكون؟ قالت: من الجوع. قال: من الجوع؟ نعم. وما هذا في القدر، أطعام؟ قالت: لا، ماء وحجارة أعللهم به حتى يناموا، والله بيننا وبين عمر، والله بيننا وبين عمر. انتفض عمر، قال: وما يدري عمر بكم؟ قالت: أيتولى أمرنا ويغفل عنا؟ أيتولى أمرنا ويغفل عنا؟ فبكى عمر، ثم عاد مهرولا إلى بيت مال المسلمين، فحمل كيسا من طعام، فلما أراد أن يضعه على ظهره إذ بأسلم يقول: يا أمير المؤمنين، أنا أحمله عنك. قال: أنت تحمل عني وزري يوم القيامة، احمله على ظهري. فحمله على ظهره وعاد يركض مهرولا بذلك الكيس في الظلام في البرد إلى تلك المرأة
ثم أتى فوضع بعض الطعام في ذلك القدر، ثم أخذ ينفخ في النار والدخان يتخلل لحيته، ولعلي أراه قد أعمى عينه وكتم أنفاسه ينفخ في تلك النار. ومن رآه أمام القدر منبطحا والنار تأخذ منه وهو يذكيها، وقد تخلل في أثناء لحيته منها الدخان وفوه غاب فيها، رأى هناك أمير المؤمنين على حال تروع لعمر الله رائيها، يستقبل النار خوف النار في غده، والعين من خشية سالت مآقيها. ينفخ بنفسه يوقد النار حتى أنضج الطعام، فأنزل القدر وأفرغ منه في صحفة لا لتلك المرأة، فأكل الصبية حتى شبعوا وجعلوا يضحكون ويتصارعون، فقالت المرأة: جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا، أنت أولى بهذا من عمر، أنت أولى بهذا من عمر. فقال لها عمر: يا أمة الله قولي خيرا، إذا أتيت غدا مجلس أمير المؤمنين تجديني هناك. تأملتم المشهد، سلبت ألبابكم الصورة. إن هذا الذي حمل الطعام على ظهره وأوقد النار بنفسه وصنع العشاء للصبية بيده خير البشر في زمانه. هذا رئيس أكثر من 20 دولة، الفرس والروم ينتفضون من ذكر اسمه، يا من يرى عمرا تكسوه بردته والزيت أدم له والكوخ مأواه، يهتز كسرى على كرسيه فرقا من بأسه وملوك الروم تخشاه. إنها قمة الإحساس بالمسؤولية والقيام بالأمانة واستشعار المراقبة والعمل على نجاة النفس في يوم الحسرات. إنه صدق التطبيق والحرص على التحقيق لحديث الرسول عليه الصلاة والسلام: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع ومسؤول عن رعيته. وهذه هدية يرسلها الفاروق رضي الله عنه وأرضاه صرخة مدوية لكل مسؤول، يقول رضي الله عنه وأرضاه وهو في مدينة الرسول عليه الصلاة والسلام، يقول وهو في المدينة: لو عثرت بغلة في العراق لخشيت أن يسألني الله عنها، لماذا لم تصلح لها الطريق يا عمر؟ أيها المسؤول اعلم أنك مسؤول، أيها المسؤول اعلم أنك مسؤول في يوم تطيش فيه العقول، فيصيب الحكيم الذهول مما يرى من الأهوال في يوم الشدائد والأنكال. يخرج له كتاب جمع الصغير والكبير والدقيق والجليل. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين، قرب منهم الأخيار، باعد عنهم الأشرار،
يا عزيز يا غفار. اللهم أعن كل مسؤول على أمانته حتى يؤديها على ما يرضيك يا رب العالمين. الوقفة الثالثة وقفة عجيبة عجيبة عجيبة، لأنها مفتاح لكل خير، باب للمكارم، دليل الفضائل، صاحبها بعيد عن النقائص، مترفع عن الرذائل، يتجنب الزلل، يربأ بنفسه عن الخطل. أقطفها لكم من حياض صحابي جليل وشهم نبيل، يكفيه فخرا أنه ما من رجل جمع بين ابنتي نبي غيره، إنه ذو النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. ذلكم الرجل الذي أنفق وبذل وقدم لدين الله ما جعل رسول الله عليه الصلاة والسلام يقول: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. عثمان العابد الناسك الصائم القائم، يروى عنه أنه كان يختم القرآن في ليلة، وقيل في ركعة، وقالوا نزلت فيه قوله تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يرجو الآخرة قائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. عثمان ذو النورين في العلياء، عثمان ذو النورين في العلياء، ودم الشهيد معطر الأجواء. شيخ الصحابة سابق إسلامه، وأخو الحياء مبجل الأحياء. منه الملائك تستحي وبجوده تتحدث الركبان في البيداء. من مثله في علمه أو حلمه، من مثل ذي النورين في القراء. أحبتي رعاكم الله، إلى جانب تلك المكرمات وعظيم الفضائل والسمات، كانت هناك خصلة من أعظم ما اتصف به عثمان من خصال الخير والإيمان، إنه الحياء. فقد كان رضي الله عنه وأرضاه أشد حياء من العذراء في خدرها. تروي لنا أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها هذه الحادثة العجيبة، قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مضطجعا في بيتي كاشفا عن فخذيه، أو قالت عن ساقيه، فاستأذن أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. نستمع إلى الأذان ثم نعود لاستكمال محاضرتنا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح،
حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. فتروي لنا أمنا رضي الله عنها وأرضاها هذه الحادثة، تقول: كان الرسول عليه الصلاة والسلام في بيتها جالسا قد كشف عن فخذيه أو ساقيه، تقول: فاستأذن أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، فأذن له الرسول عليه الصلاة والسلام ولم يغير من حاله، أي أنه لم يستر فخذيه أو ساقيه. ثم استأذن عمر فأذن له ولم يغير من حاله. ثم استأذن عثمان فجلس الرسول عليه الصلاة والسلام وسوى عليه ثيابه. فلما انصرفوا قالت أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها للرسول عليه الصلاة والسلام: استأذن عمر وأنت على حالك فلم تغير، كذلك قبل أبو بكر، فلما استأذن عثمان غيرت من جلستك وسترت نفسك ستر فخذيه وساقيه. فماذا قال؟ والحديث في مسلم، حديث صحيح في مسلم، قال: ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة، ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة. الله أكبر، رجل يستحي منه رسول الحياء عليه الصلاة والسلام وتستحي منه ملائكة السماء. هل تعلمون يا رعاكم الله ما الذي أوصل عثمان إلى هذه المنزلة الكريمة وبوأه المكانة العظيمة؟ إنه الحياء، ليس فقط حياؤه من رسوله عليه الصلاة والسلام وليس من خلق الله بل من الإله، حياؤه من ربه ومولاه ومراقبته في علانيته ونجواه. بلغ من شدة حيائه كما يقول الحسن ابن علي أنه يكون في البيت والباب مغلق وليس عنده أحد فما يضع عنه ثوبه ولا يقيم صلبه، يعني يمشي منحني حياء من ربه ولا يضع عنه ثوبه. وكان إذا اغتسل جالسا لئلا ينكشف شيء منه، بل قيل أنه أحيانا يغتسل، قيل بعض الروايات أنه يغتسل في ثوبه وهو جالس في بيت مغلق ليس فيه بشر وليس معه أحد، حياء من ربه جل وعلا. ليتك يا عثمان، ليتك يا عثمان ترى أحوال الناس في هذا الزمان، في زمان قل فيه الحياء بل أصبح يعد مذمة ومنقصة. ليتك ترى من تهاون في الطاعات وما رجا وقارا ولا استحى من فاطر الأرض والسماوات. الناس يسارعون للصلوات يبادرون للقربات وهو غريق الغي والغفلات. ليتك يا عثمان ترى من ترك طيب الخصال وأخلاق الرجال فتشبه بالكفرة والسقطة الأنذال، فكلامه كلامهم، تعامله تعاملهم، بل فكره فكرهم. والله يعتصر قلبك حينما لا تستطيع أن تفرق أحيانا بين شاب من المسلمين وبين ملحد أو يهودي كافر برب العالمين. ليتك يا عثمان ترى رجالا وكيف تأنثوا، نساء وكيف استرجلوا. ليتك ترى أسواقنا وحال بعض رجالنا ونسائنا من غافل عن دنياه قد غره شيطانه وهواه، يتعرض لأعراض المسلمين، ينحر الفضيلة بلا سكين، يقول ويفعل ما يندى له الجبين. ونساء يظهرن الجميل ويسترن القبيح، ونساء يظهرن الجميل ويسترن القبيح، يغرين الرجال بكل طرف مليح. خالطنا الرجال
بلا خوف ولا وجل، وهاجمنا الحياة بحجة التقدم والعمل. ما لهم جعلوا الله أهون الناظرين، ما لهم جعلوا الله أهون الناظرين واستخفوا باطلاع رب العالمين. ألا يخشون من بطش القوي المتين. ما لكم لا ترجون لله وقارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا. يا مسلمون، قالها رسولكم واهداها حبيبكم عليه الصلاة والسلام: الحياء لا يأتي إلا بخير. وقال عليه الصلاة والسلام: الحياء خير كله. إذا قل ماء الوجه قل حياؤه، فلا خير في وجه إذا قل ماؤه. حياؤك فاحفظه عليك، فإنما يدل على وجه الكريم حياؤه. يا أتباع رسول الفضائل والحياء، يا مقتدون بأخلاق المؤيد بالنور من السماء، حافظوا على دينكم، حافظوا على أخلاقكم، حافظوا على تميزكم، حافظوا على مكانتكم. والله وبالله وتالله إنكم على دينكم لمحسودون، وعلى طهركم محاربون. يريدونكم أن تنزلوا وعن عرش الفضائل والقيم تتنازلون. فردوا عليهم رد الصادقين، وأجيبوا بكل صدق ويقين. قولوا لهم: اخسأوا، إننا نختار اليمين عن درب البغاة المفسدين. إذا جاريت في خلق دنيء فأنت ومن تجاريه سواء. وما من شدة إلا سيأتي من بعد شدتها رخاء. لقد جربت هذا الدهر حتى أفادتني التجارب والعناء. يعيش المرء ما استحيا بخير، ويبقى العود ما بقي اللحاء. فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء. إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستح فاصنع ما تشاء. الوقفة قبل الأخيرة هي ليست لكم أحبتي. هذه الوقفة هي لها، لأمنا، لأختنا، لابنتنا. هذه الوقفة نهديها إلى أخواتنا. فافتحوا يا رعاكن الله آذان قلوبكن حتى تنتفعن بهذه الوقفة. هذه الوقفة هي معها وهمسة لها. مع من؟ مع شموخ تجاوز الجبال، ونقاء وصفاء وطهر حطم المحال. إنه مع أم الأبطال، إنها درة في جبين التاريخ ومفخرة من مفاخر الدهر. إنها امرأة لكن ليس كباقي النساء. إنها أغلى من الجواهر وأنفس من الدرر. ولو أن النساء كمن ذكرنا لفضلت النساء على الرجال، فما التأنيث لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال. أعلم ما يدور في أذهانكم وما يجري في عقولكم. لعل بعضكم إذا تحدث قال: لقد أطريت فأكثرت ومدحت فتماديت. لكن إذا عرفتم من هذه الجوهرة كلكم ستقولون بكل حب وتصديق وعرفان: لم توفها حقها. إنها الزهراء فاطمة بنت محمد عليه الصلاة والسلام. إنها بنت رسول الثقلين
وأم الحسنين وزوج أبي السبطين رضي الله عنهم أجمعين. أحبتي وأخواتي وأنتم تستمعون، أريدكم بأذهانكم تنتقلون وتحضرون هذا الحوار الجميل بينهما. بين من؟ بين فاطمة رضي الله عنها وأرضاها وأسماء بنت عميس. كانت أسماء مسترسلة في حديثها لفاطمة، تحدثها بما كان في الحبشة من وقائع ومن أعاجيب، وما حصل كذا ووقع كذا، وهي تتحدث. فجأة توقفت أسماء. لماذا توقفت أسماء؟ لاحظت أن فاطمة كانت شاردة الذهن، ليست معها، كانت غير حاضرة بعقلها. فغضبت أسماء وقالت لفاطمة: يا فاطمة ما لي أحدثك فلا تستمعي إلي. فانتبهت رضي الله عنها وأرضاها قائلة: عذرا يا أسماء، لكن كنت أفكر. كانت تفكر. ما تظنون أنه شغل فكرها وهي امرأة ولا يخفاكم ما في نفوس النساء من تطلعات. ما الذي شغل فكرها؟ هل شغل فكرها ما يشغل فكر كثير من نسائنا هذه الأيام؟ أزياء الكاسيات العاريات، أو الاكسسوارات والتقليعات وآخر الموضات؟ والله، وهذه وقفة مع الموضات، يتقطع القلوب تتقطع وتذوب كمدا وألما عندما نستمع لتلك المهازل. ما أنتجه المصممون من الفحش والباطل تجدهم على اختلاف أفكارهم وأذواقهم ومللهم اتفقوا على أمر واحد، ما هو؟ على التعري في كل تصاميمهم. اتفقوا على ضيقها، على فحشها، بل كلما كانت في إظهار محاسن ومفاتن المرأة أجرأ وأفظع كانت في نظرهم أجمل وأروع. أختاه يا بنت العفاف، اسمعي ماذا قالت سيدة العفاف. قالت: يا أسماء إني أفكر في نفسي أفكر فيها غدا إذا أنا مت، والله إني لأستحي أن أخرج عند الرجال في وضح النهار ليس علي إلا الكفن. سبحان الله، تستحي وهي ميتة، تستحي وهي مكفنة في 5 أثواب، ما فكرت في الموت ولا السكرات ولا آلام النزع والكربات ولا فراق الزوج والأبناء ولا الأحباب والأصفياء. ما شغلها الأموال ولا بكت على الدنيا ولا حزنت على الفراق أو تألمت للرحيل. فكرت في حيائها، فكرت في طهرها، فكرت في حجابها وسترها، فكرت في عفافها. يا الله، ما الذي سوف يظهر منها؟ 5 أكفان وعليه رداء، ومن هم الذين سيحملونها؟ إنهم خيرة الرجال وأطهر القلوب وأتقى الناس، إنهم صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام. فقالت لها أسماء: ألا أصنع لك شيئا رأيته في الحبشة؟ نضع أعمدة على أركان النعش حتى يرتفع الغطاء على الأعمدة فلا يبين أي شيء. فرحت فاطمة واستبشرت الزهراء وسرت الطاهرة وردت قائلة: اللهم استرها كما سترتني، اللهم استرها كما سترتني،
لله درها تستحي وهي ميتة، فما بال الأحياء لا يستحون، فما بال الأحياء لا يستحون، ولا عن سوءهم يرعون، ولا عن غيهم ينزجرون. والله إنهم هم الميتون، وإن كانوا يتنفسون ويأكلون ويشربون، فالحياة الحقيقية حياة الإيمان وما وقر في الجنان من مراقبة الواحد الديان. إخواني وأخواتي، لو مرت بنت الخليل عليه الصلاة والسلام، ظنكم لو مرت فاطمة، مرت في أسواقنا اليوم ورأت من مات حياؤها، قد خسرت عباءتها ولونت أطرافها وتكسرت في مشيتها وعلت ضحكاتها وفاحت رائحة عطرها، ماذا ستقول رضي الله عنها وأرضاها عن تلك الفتاة؟ اتركونا منها. ماذا سيقولن هم للعفيفة؟ ماذا سيقولن للعفيفة؟ معقدة متحجرة. أين من تقول للمحجبات أنهن معقدات، وللعفيفات أنهن متحجرات، وللمحتشمات أنهن متخلفات؟ سؤال لها: هل فاطمة معقدة؟ هل سيدة نساء العالمين متحجرة؟ هل من حرصت على سترها وحيائها متخلفة؟ إن كان هذا التخلف فطوبى للمتخلفات وطوبى لفاطمة. تدرون لماذا؟ تعلمون ما جزاء حيائها وحرصها على حجابها؟ اسمعوا الجائزة من رب البشر. الله جل وعلا أرسل ملكا من الملائكة بوحي، بأمر، بعبادة، بتوجيه، بحرب، لا، برسالة إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، وبشارة من أعظم البشارات. يقول سبحانه: بشر فاطمة أني كتبتها هي سيدة نساء أهل الجنة. الله أكبر، سيدة نساء أهل الجنة. ما الذي أوصلها لهذه المنزلة؟ إنه حياؤها. قال عليه الصلاة والسلام: الحياء لا يأتي إلا بخير. وأنت أختاه، هل تريدين أن تكوني من نساء الجنة؟ قبل الإجابة تأملي ما حصل لهذه الفتاة في أحد الأسواق المشهورة المعروفة. خرجت بفتنتها بعباءتها المفتوحة وبلوزتها وبنطالها ورائحة عطرها، وقد أسفرت عن معظم وجهها، تحمل في يدها جوالها، تعلو ضحكاتها، قد فاحت رائحة عطرها. فتنت الشباب فرأتها فتاة صالحة، فاقتربت منها فذكرتها ووعظتها، وكانت من جملة ما قالت لها: لو نزل إليك ملك الموت كيف تقابلين الله؟ لو نزل بك ملك الموت الآن كيف تقابلين الله؟ فقالت لها مستهترة وهي تمد إليها بالجوال: اتصلي على ملك الموت يجيني الآن، اتصلي على ملك الموت يأتيني الآن. فهذه الفتاة الصالحة خافت وابتعدت، وهي تبتعد فجأة تسمع صوتا رهيبا، التفتت فإذا الناس قد تجمعوا على شيء، فأخذت تنظر من بينهم فإذا بالفتاة المستهترة قد ألقيت على الأرض، قد انكشف ما بقي من سترها، وفاضت روحها. الله جل جلاله ما انتظر اتصالا من جوال ليرسل إليها ملك الموت. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب. يا حرة قد أرادوا جعلها أمة غريبة العقل، لكن اسمها عربي.
هل يستوي من رسول الله قائده دوما وآخر هاديه أبو لهب؟ وأين من كانت الزهراء أسوتها ممن تقفت خطى حمالة الحطب؟ أختاه لست ببنت لا جذور لها ولست مجهولة مقطوعة النسب، أنت ابنة الطهر والإسلام عشت به في حضن أطهر من أعز أبي، فلا تبالي بما يلقون من شبه وعندك العقل إن تدعيه يستجبي. سليه من أنا؟ ما أهلي؟ لمن نسبي؟ للغرب أم أنا للإسلام والعرب؟ ورسالة أرسلها رجل تأمل في امرأة عارية كالذباب، امرأة كأنها قذارة الذباب يقع عليها، وبين امرأة بحجابها الذئاب تنفر عنها. فقال هذه الكلمات ذلك الرجل، قال: قل لمن بعد حجاب سفرت أبهذا يأمر الغيد الشرف، أسفورا والحياء يمنعه وتقى الله وآداب السلف، إنما النظرة سهم نافذ فاحذري أن يخرق السهم الهدف، ليست المرأة إلا درة أيكون الدر في غير الصدف. وقفتنا الأخيرة ولعلي أختصر فقد أطلت، أختصر في هذه الوقفة. هذه الوقفة أيها الأحبة وقفة من أعجب الوقفات، وقفة من أعجب الوقفات. تدرون لماذا؟ لأن هذه الوقفة مع رجل عاش في الإسلام 7 أو 6 أعوام، 7 أو 6 أعوام. تدرون ما ثمن تلك السنوات 6 أو 7؟ أنه لما مات اهتز له عرش الرحمن. يا الله، 7 سنوات يهتز فيها عرش الرحمن لموت ذلك الرجل. حتى نستحضر المسألة وعقولنا لن تستحضر لنا فوق العقول. العرش مخلوق عظيم خلقه الله جل وعلا، حتى تعلم عظمة هذا العرش. قال عليه الصلاة والسلام: إن السماوات السبع وما فيهن من ملائكة والأرضين السبع وما فيها من مخلوقات في الكرسي كحلقة ألقيت في فلة صحراء في النفوذ. تخيل عندك نص ريال فضة معدن رميته في الربع الخالي. هذه نسبة السماوات السبع والأرضين إلى الكرسي. هذا الكرسي الذي كالصحراء كالنفوذ في العرش كحلقة في صحراء. تخيلت؟ ما نسبة إذن السماوات إلى العرش إذا كان الكرسي كحلقة في صحراء والكرسي كحلقة في العرش؟ هذا المخلوق العظيم اهتز لموت بشر، اهتز لموت سعد بن معاذ رضي الله عنه وأرضاه. ماذا قدم سعد بن معاذ في خلال 6 أعوام حتى يهتز لموت عرش الرحمن؟ 7 أعوام فقط جعلت عرش الرحمن يهتز. العبرة يا أحبتي ليس بالأعمار بل بالأعمال، الحكم على الإنجازات والتضحيات، وليس كم عاش العبد من الأوقات واللحظات. فكم من مسلم قد شاب عارضاه في الإسلام وانحنى ظهره بين الأنام ولم يقدم ما يشفع له عند الملك العلام، بل بعضهم أفنى عمره في الغفلة والكسل والإعراض والمنكر والهزل. أما سعد
فأحسن القول والعمل، فأصبح بفعله البطل ونال المكانة عند المولى عز وجل. نصر الدين، دعا قومه لعبادة رب العالمين، بل حثهم وألزمهم حياض المؤمنين في غزوة بدر، والرسول عليه الصلاة والسلام ينظر ماذا يقول الأوس والخزرج عندما خرجوا معه، ليس لقتال لكن أجبرهم واقع الحال للمواجهة والنزال. وقف سعد مطمئنا الرسول عليه الصلاة والسلام، حاثا على الجهاد، وقال كلمته التي سطرها التاريخ: فوالذي بعثك بالحق نبيا لو استعرضت بنا هذا البحر فخذته لخذناه معك. بل بنى للنبي عليه الصلاة والسلام عريشا ووقف على بابه شاهرا سيفه دفاعا عن الرسول عليه الصلاة والسلام. في غزوة أحد وقف دون الرسول يفديه بروحه، يذب عنه ببدنه. أما غزوة الخندق كانت طريقه للشهادة، أصيب وهو شامخ شاهد ثابت مع الرسول عليه الصلاة والسلام. ثم كانت الخاتمة في غزوة بني قريظة، كانت آخر مطاف التضحيات وخاتمة عظيم الإنجازات، عندما وافق حكم سعد حكم الله جل وعلا، حكم على الخونة من بني قريظة من يهود بحكم الإله، ما جاملهم ولا حاباهم على حساب دينه. وبعد أن طبق حكم الله في من خان الله ورسوله وشفى الله صدره واطمأنت روحه، كانت الخاتمة، كان يطبب في القبة التي ضربت له في المسجد عند الرسول عليه الصلاة والسلام حتى يكون قريبا منه. تقول أمنا عائشة: فما انتبهت في تلك الليلة إلا بالرسول يخرج مسرعا يجر رداءه حين أتاه خبر وفاته من جبريل عليه السلام: يا محمد يا محمد، من هذا الميت الذي فتحت له أبواب السماء واهتز له العرش؟ فقام الرسول عليه الصلاة والسلام يجر ثوبه إلى سعد فوجده قد مات. فكانت لحظات عصيبة ومشاعر عجيبة من الرسول عليه الصلاة والسلام وصحابته الكرام من الحزن والبكاء على فقده رضي الله عنه وأرضاه. قالت عائشة: فوالذي نفس محمد بيده إني لأعرف بكاء أبي من بكاء عمر وأنا في حجرتي. وأخذ الرسول عليه الصلاة والسلام أخذ رأس سعد ووضعه في حجره وسجي بثوب أبيض، فقال عليه الصلاة والسلام: اللهم إن سعدا قد جاهد في سبيلك، اللهم إن سعدا قد جاهد في سبيلك وصدق رسولك وقضى الذي عليه فتقبل روحه بخير ما تقبلت به روحا. حمل الناس جنازته فوجدوا لها خفة مع أنه كان رجلا جسيما، فقالوا: ما أخف جنازته؟ قال عليه الصلاة والسلام: إن له حملة غيركم والذي نفسي بيده لقد استبشرت الملائكة بروح سعد واهتز له العرش. وروي عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: قد حضر جنازة سعد بن معاذ 70,000 من الملائكة نزلوا إلى الأرض لأول مرة. ذكر من حضر قبره أن رائحة المسك كانت تفوح من ذلك التراب. فلما دفن سعد تغير وجه الرسول عليه الصلاة والسلام، ثم فسبح الناس معه، ثم كبر وكبر الناس معه. فقالوا: يا رسول الله مما سبحت؟ قال: لقد تضايق هذا القبر على العبد الصالح حتى فرجه الله عنه. روت عائشة رضي الله عنها قال عليه الصلاة والسلام: إن للقبر لضمة لو كان أحد منها ناجيا لكان سعد بن معاذ. قال عليه الصلاة والسلام لأم سعد بعد موته: ألا يرقع دمعك ويذهب حزنك؟ إن ابنك أول من ضحك الله له. ألا يرقع دمعك ويذهب حزنك؟ إن ابنك أول من ضحك الله له واهتز له العرش. وأتي رسول الله عليه الصلاة والسلام بثوب من حرير، فجعل أصحابه يتعجبون من لينه،
فقال عليه الصلاة والسلام: لمناديل سعد بن معاذ في الجنة ألين من هذا. هذه بعض سيرة رجل عاش مسلما فقط 7 سنين اهتز لموته عرش الرحمن. السؤال لي ولك: ماذا قدمنا لديننا ومرضاة ربنا؟ ماذا قدمنا وأعمارنا جاوزت 30 و40 أو أقل أو أكثر، بل بعضنا قارب 100، ونخشى أن يفارق هذه الدنيا ولا يجد في صحيفته ما يشفع له عند الوقوف بين يدي رب العالمين. أخي، أختي، اغتنم ما تبقى من عمرك، فالعبرة ليست كم عشت، العبرة ماذا فعلت وقدمت. اغتنم حياتك قبل موتك، صحتك قبل سقمك، شبابك قبل هرمك، فراغك قبل شغلك، غناك قبل فقرك. اعلم أنك مسؤول عن عمرك فيما أفنيته، عن شبابك فيما أبليته، عن مالك من أين اكتسبته وفيما أنفقته، وماذا عملت فيما علمت. يا الله، يا الله، يا ربنا، يا مولانا، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا من يرى مكاننا ويسمع دعاءنا. يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، يا من عز فارتفع ودان لعظمته كل شيء وخضع. يا ربنا، يا مولانا، يا خالقنا، يا رازقنا، يا الله، يا الله، يا الله، يا من هو قريب ممن دعا، يا من يرى مكاننا ويسمع دعاءنا ويعلم بما توسوس به نفوسنا. نشكو إليك أحوالنا، نشكو إليك أحوالنا، نشكو إليك قسوة قلوبنا ونفرة نفوسنا وجفاف أعيننا، وأنت الله قلوبنا بين أصبعين من أصابعك. اللهم صرفها إلى طاعتك، اللهم أصلحها، اللهم أصلحها، اللهم أصلحها، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، لا تعاملنا بذنوبنا، لا تعاملنا بإسرافنا، عاملنا بعفوك، عاملنا بمغفرتك، عاملنا برحمتك. يا الله، يا الله، يا الله، حرمنا على النار، اللهم حرمنا على النار، اللهم حرمنا على النار وأدخلنا الجنة يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا رفقة رسولك وشهادة في سبيلك يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. رباه، هؤلاء آبائي وأمهاتي، أبنائي وبناتي، إخوتي وأخواتي، جلسوا لك، تركوا الدنيا لك في هذه الليلة. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم ويسر أمورهم واشرح صدورهم. اللهم بارك لهم في خلقهم، في أخلاقهم، في أعمارهم، في أعمالهم، في أموالهم، في ذراريهم. اللهم اجمع لهم بين السعادتين، سعادة الدنيا وسعادة الآخرة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا الله أعز الإسلام والمسلمين
وأذل الشرك والمشركين. رباه آمنا في الأوطان وأصلح الأئمة وولاة السلطان. اللهم آمنا في الأوطان وأصلح الأئمة وذوي السلطان وانشر رحمتك على العباد والبلدان. رباه قرب من ولاتنا الأخيار، باعد عنهم الأشرار، يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بطاغية بلاد الشام، اللهم عليك بطاغية بلاد الشام، اللهم عليك بطاغية بلاد الشام. اللهم فرق جمعه وشتت ملكه. اللهم عليك به وبأعوانه ومن ناصره يا قوي يا متين. رباه رحماك بإخواننا من أهل السنة في سوريا. اللهم اجبر كسرهم، لم شعثهم، ارحم موتاهم، فك أسراهم، عجل بفرجهم، عجل بنصرهم، عجل بنصرهم، عجل بنصرهم، عجل بفرجهم يا الله يا الله يا رب العالمين. وعليك بيهود، طهر منهم المسجد الأقصى وارزقنا صلاة فيه قبل الممات. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. الشكر للمولى عز وجل سهل اللقاء وأجلسنا بينكم أحبتي، ثم الشكر لمن تسبب في جمعنا في هذا المكان، من على رأسهم صاحب السمو الملكي أمير هذه المنطقة، بارك الله في عمله وعمره، سمو الأمير فيصل بن خالد. ثم الشكر أيضا للمحافظ ولمدير الفرع ولمكتب الدعوة ولكل صغير وكبير في هذا المكان، الذين إن لم نعلمهم الله يعلمهم. اللهم لا تحرم أجر ما قدموا، اللهم لا تحرمهم أجر ما قدموا، واجعل ما قدموا نجاة لهم يوم القيامة بين يديك يا رب العالمين. ثم الشكر لكم أنتم موصول على حضوركم إخواني وأخواتي. كما قلت وفي بداية حديثي أختم بها، أسأله جل جلاله ألا يحرمكم أجر هذا المجلس، أن يقال لكم فيه قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات، والثمرة العظمى هي أن تتلذذون بالنظر إلى وجه الكريم في جنات النعيم. وختاما دعوة لكم أحبتي في المسابقة والمسارعة، لا أقول قدموا لإخوانكم، قدموا لأنفسكم. نعم قدموا لأنفسكم. ما رأيكم في هذه الأنشطة المباركة؟ ما رأيكم في هذه الأنشطة المباركة؟ والله تحتاج إلى الدعم. دولتنا حفظها الله قائم عليه ما قصروا، بذلوا وقدموا، لكن أنتم أين التقديم؟ أين ما تبذلون؟ أين ما تقدمون؟ المولى عز وجل أكرمكم بالأموال، فأين شكر هذه النعمة؟ وهي البذل والعطاء. يكفيك والله، يكفيك آية وحديث: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ الله يستقرضك، الله يستقرضك، ليس بحاجة، لكن حتى يعلمك أنه كدين سوف يعود إليك، منمى موفور مزكى. والحديث: ما من ملكان ينزلان إلا والأول يقول اللهم أعطي منفقا خلفا، والآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا. إذن تاجر لنفسك، قدم لنفسك في الدنيا في تنمية أموالك، وفي الآخرة نجاة بين يدي ربك. هم ينتظرون منكم البذل والعطاء، وأبشروا بإذن رب العالمين بالفضل والخير والنماء في الدنيا والسعادة عند الوقوف بين يدي فاطر الأرض والسماء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزاك الله خير الجزاء، ونسأل الله عز وجل جزاك الله خير الجزاء، ونسأل الله عز وجل أن يكتب أجرك ويعلي منزلتك، ويجعل تلك الكلمات التي سمعناها في ميزان الحسنات، وأن ينفع بها القائل والمستمع، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كما جرت العادة في هذه الخيمة الطيبة المباركة أن تكرم ضيف الشرف لكل ليلة، وضيفنا في هذه الليلة هو فضيلة الشيخ عامر عبد المحسن العامر، مدير عام فرع رئاسة هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بمنطقة عسير، سيتسلم تكريما من شيخنا هذه الليلة. وهناك أيضا تكريم لضيفنا الشيخ علي الدكتور علي بن محمد آل ياسين،
مقدم من شركة الاتصالات السعودية. شكر الله لكم، ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. والله أحرجونا به.